ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بجنب الغضا أسجي القلاص النواجيا. كل من لقيت يشكو دهره، يا ليت شعري هذه الدنيا لمن. يا ليت شعري ولم نعتب أعاديكم، هل نال حظا من العتبى أعادينا. بسم الله الرحمن الرحيم. من العبارات الشائعة الذائعة قديما قولهم ليت شعري، وهذه العبارة تتكرر كثيرا في كلام القدماء شعرا ونثرا، ولها عدة معان، من أشهرها أن قولهم ليت شعري معناه ليت شعري يخبرني، وليت شعري قادر على أن يجيب سؤالي. لهذا تستخدم هذه العبارة كثيرا قبل السؤال. خذ مثالا على ذلك قول الشاعر: كل من لاقيت يشكو دهره، ليت شعري هذه الدنيا لمن. فكما ترى هنا جاءت ليت شعري قبل السؤال، فكأن الشاعر يقول ليت شعري يخبرني هذه الدنيا لمن.